هاي زينة على قدهم واحنا يام. هاي زينة، هل اعتبرون عندكم حاجة زينة وفقدون المسا وردوا علي. عمر ويا النوايب يب ما يب، يا قلبو معشر البذات يب ما يب، ترى سووه قوت وياي ما يب، يوسف صفر ويا الصار بيه. وعلى اسهر لك وانا ومنك وحجلك يا كاتن بدب رجلك، وحجلك اتعنى لبيت الله، وحجلك ورد ابيض واشيلك ذنب بيه. الله. جمهور واكتبي لا زمان وانا لا قعد حظي لا زمان. على شربة ما يظل لا زمان، سروا من نوصل يقطعون بي. محمد، يعني اسمع شيء من صوتك الحلو. مو هسه وراك والله الحلال ما يسوى. عليكم ابو جاسم، انا ما سالم علم. عشتيلك حبيبي. مرتضى يقول عندي خطاب لكم. يلا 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 مرتضى. يعطيكم درجات. اللهم جاي ورقة والحظ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام. اهلا وسهلا اخوي. حضرات المستمعون، زملائي وزميلاتي يكون على أقدم لكم التهنئة والمباركة بمناسبة دخولكم إلى الجامعة العراقية قسم الخامس في هذا اليوم وبالتحديد 27/11. أقدمنا على التعرف على الأخوة والأخوات المنضمين مستقبلا إن شاء الله إلى رابطة نقابة المحامين العراقيين، ليصبحوا أحد أعضاء هذه الرابطة القانونية التي لا تخلو من المجد. يصبح كل منكم ومن اليوم شخصا مختلفا تماما. وكما نقدم لكم الشكر والإحترام، نقدم لكم أخيكم خالد على راسي مو يابا. احسنت. والله هسه طلاب. لا كيف والله عمرك اخوي. طالب طالب يقوم. طالب طالب. لا لا. اسمي بس يقول اسمي احمد. مؤمل مؤمل. يلا اي لازم هيك لازم. هو قاعد. طلب اخوي طلب اخوي. شنو عليك؟ ابتدائي؟ انا ما نقولها. يا هلا بالحلوين زمان، يا هلا وانت متحقق مدي، كان ما بيني وبينك امتحان، ولك ظروفه وعدى كل شيء، عدى كل شيء. من نويتك وانت في بالي هدف، سعيدك عمره ما غاب. ايه يا موسى روح. ما يخيب اصرار نابع من شغف، نويتك وانت في بالي. راح على راسنا الضغط. قدرت الفرح يسحل علي بيطول، بس ثوب الحزن لا زين كفاله، هذا يمر علي طيف بجفن سكران، هذا من الزغر لليوم يبرى لي. وذبيت الفرح كحلة بظلام، ذبيت الفرح كحلة بظلام الليل، ذبيته ونسيته وراح من بالي، لقاه وغير وجو دقوا علي الباب، لك هذا الفرح قلت مو مالي، ألزم رقبة حمامة واذبح السكين، أنا بس كون الوقت ساعات يصفى لي، بس كون الوقت ساعات يصفى لي.